جات une équipe تنحي l'équipe اخرى. Le problème واش هو؟ C'est pas شكون l'équipe اللي حاليا حاكمه la mairie. Est-ce que la mairie مازالت فيها الرشوة ولا راحت؟ Est-ce que la mairie مازالت تخدم نفس النظام السابق ولا تبدلت؟ الحقيقة انه النظام نفسه وتغيير الاسماء. هادو اسامي محروقين نحيوهم، نجيبوا اسامي جدد ونكمل. Non, même c'est une question d'argent. Par exemple, on a su les enfants du général Gaïd Salah اللي كانوا يدوا كاع les marchés تاع l'armée. Par exemple, غير le pain, ils avaient 2 milliards de centimes par jour. هذا النوفمبر باديس يدخل القهوة ما عندوش قهوة باش يشربها، يقول تحية لقايد صالح. Alors que هذا كان يدوا les milliards par jour. اليوم هذاك النوفمبر الباديسي ما يستاهلش اصلا يكون جزائري هذاك. كون نشوفوا النوفمبر الباديسي ما نقاوموش سياسيا، نخليهم يذبحوه، parce que هذاك النوفمبر الباديسي او مقمل. نقول لك حاجة، قواد باطل، شيات باطل، ما على بالهمش به. هذاك النوفمبر الباديسي تهضر عليه انت عايش في الزبل، كما قالوا اللي مديه الواد ويقول محلاها عومه. هذاك هو نوفمبر الباديسي اللي تهضر عليه. هذاك اصلا قرلو في المجتمع ونحتقروا بعد. تعرف علاه؟ لانه شيات باطل، رخيص باطل. كاين ناس كما قال له لو تمطر السماء حرية، العبيد يفتحوا les parapluies. Voilà, donc تهضرليش على هذاك بوصبع الازرق والنوفمبر الباديسي. وكاين ناس قال لك مسكين غلطان بوصبع الازرق. لا لا، اللي خان اليوم يخون غدوه، قطع له راسه. كاين ناس يقول لك انت زرطيت من l'armée. زرطيت من l'armée parce que نهار فهمت باللي كاين اجرام ضد الشعب الجزائري حكمت الطيارة وخرجت، وما كنتش فاهم على واحد. فهمت باللي كاين جريمة بصح ما على باليش على واحد. ما كنتش على بالي باللي كاين حاجة اسمها les pieds blancs في الجزائر، هما اللي كانوا يكومونديو فينا من وراء الستار باش نقوموا باجرام في حق الشعب الجزائري من اجل مصالحهم هما. ما فهمتش. فهمت بلي كاينه جريمة، حكمت الطيارة وقلعت. 13 سنة بعد فهمت شكون اصل الجريمة. جاي انت تحاسب لي توفيق. Bon، طرطاق ما نهضرش عليه، c'est minable parce que اصلا طرطاق الناس حاطينه حاجة كبيرة ما يسوى والو. لكن توفيق oui، توفيق من اصل الجريمة، لانه توفيق نهار يحضر توفيق فيه السر نتاع الحل للوضع الجزائري. توفيق انا نقول له تحدث التوفيق، بالك الشعب الجزائري يغفر لك، ما يتحدث حقيقة شكون يحكم في الجزائر، شكون هما القدم البيضاء، كيفاش راهم يحكموا في الجزائر، كيفاه سيروك انت مده 25 سنة ومشيت معاهم في الخطة نتاعهم 25 سنة. ما تقدرش تدي en prison واحد اللي il a ordonné حسن يحرق الدواسه و garda des copies، والدواسه هادو ils concernent des réseaux terroristes à travers tout le Sahel, à commencer par la Mauritanie حتى la Somalie. هذه اول مرة نقولها، ماركيها عندك الصحفي ودير عليها تحقيق. Donc هنا c'est OTP. يا ولدي تخدت كاع دركا، والله ما نحاشي واحد وما نحاشي حتى معلومة à part بعض المعلومات اللي تضر بامن الجزائر المستقبلي، هذيك ناخذوها بعين الاعتبار. انا déserteur، انا مزرطي، بصح راجل عسكري، ضابط مخابرات، ضابط ذكاء جزائري حقيقي. Donc نعرف شنو نهضر وقتاش نهضر وكيفاه نهضر، c'est tout. ما ننكرش اني fier، افتخر اني انا كنت ضابط في الجزائر، افتخار، ونفتخر بكل واش درت ونفتخر بكل الزملاء نتاعي. بصح حنا رجاله وفحوله وسبوعه، هما الطحانين اصحاب القرار السياسي غلطونا. علاش؟ استعملوا الثقة اللي كانت عندنا حنا كقوة فعاله في القيادة السياسية، واللي فهم فهم واللي ما فهمش يضرب رب راسو للحيط. سي رحماني، علاش حتى اليوم ما تقوليش سي. معليش معليش. نحي لي السي هذه parce que السي هذيك كلات الجزائر. نحي السي والسيد والشكيل نتاع هذا كاع نحي. رحماني. رحماني. علاش اليوم ما عرفناش شكون هما اللي قتلوا؟ ياك نعرفوهم officiellement، ما تحاسبوا ما تشارعوا اللي قتلوا. ما يتحاسبوا الرئيس بوضياف، لانه الارهاب مسرحية. شوف، في قضية العشريه السوداء، باه نلخصها لك، اولا انا قلتها من قبل، الاسلاميين هما ce qu'on appelle le coupable idéal et la victime idéale. بولحيه من وقت معاوية حاجة حماره في راسها، اي سياسة ذكية تستعملها، استعمال الدين لاستغلال الشعوب، حاجة ما ماشي حنا خلقناها ولا خلقت عند المسلمين، كانت عند المسيحيين وعند اليهود من قبل وعند كل الديانات. التاريخ هنا والكتابات هنا، وخلي الناس تقرا برك. جابوا في ظرف معين، استغلوا التيار الاسلامي باش يقضيوا على الطاقات المثقفه في الجزائر. يعني كي نقول لك انا العشريه السوداء، كي نحب نمدها كمثال، نقول لك شيء مسرحية كبيره، الحقيقة الوحيدة فيها الناس اللي ماتت والمفقودين، الباقي بكل خرطي. فقط كانت مرحلة تخلصوا فيها من الطاقات الناشئة الجديده. يعني باش نفهم الشعب الجزائري ونهضر شيكور انايا، ما تكسروش لسانكم كاع، لكن ما تعرفوش ما تاع algérien شيكور، انا شيكور نهضر شيكور. حاجة très simple، قال السيد هذا قلقنا، قال شو من تيار؟ قال ديمقراطي، قال بعث له الارهاب يقرمطوا، قال مسكين اختلتوا ايادي الغدري. ومن بعد الاخر يقلقنا، قال شو من تيار؟ قال اسلامي، بعث له قوات الامن يقرمطوه ارهابي. فهمت ولا فهمتش؟ نزيدك ما لا افهم وكتب من غدوه العيد. هذه هي القصه. هذه اقتل حكاية المقص خو، حكاية المقص، l'axe واحد ما يقطع الجهتين. اذا عباسي مدني وعلي بالحاج هما اللي كانوا ضحيه. علي بالحاج ضحيه، عباس مدني complice. هذه ثاني نضيفها نزيدها نقولها، انا شيكور، قلت لكم انا شيكور، نهضر واش نحب كيما نحب وقت ما نحب، واللي ما عجبوش الحال يبول لي في الطريق نزلق. نهضر لك بالجزائريه بالقسنطينيه كاع. زيد عباس مدني complice، علي بالحاج victime. زيد واش تحق؟ ومازال اليومنا هذا عباسي علي بالحاج ومازال قادرين يستعملوا التيار الاسلامي باش الوسائل نتاعو باش يخلقوا موقف ضعف في السياسة الجزائريه. زيد واش نجموا نعيشوا 20؟ شوف متع روحك اليوم، مازال 10 دقائق، اي سؤال تطرحه نجاوبك بكل صراحه، 10 دقائق ومن بعد نفضوا الحديث. Vous pensez que les généraux ils vont oser faire une autre décennie noire؟ C'est fait déjà.